أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المستنزل الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم اللطيف الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الودود الحكيم المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد القادر المقتدر المقدر الأول الآخر الظاهر الباطن البالع المتعالي البر التواب العفو الرؤوف الرحيم مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع ضار النافي النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور